سنجاري وبتتعمل مكعبات. احنا دلوقتي هنعملها مكعبات 4 جناب. تمام زي ما احنا شايفين دلوقتي المعلم بينضف فيها اهو. هنشيل الدماغ بتاعتها والسلاغ، وزي ما انتم عارفين ان راس البلاميطه بتترمي عشان تبقى زفره. النظافة أهم شيء طبعا في الموضوع كله. هيبتدي يسلخ أهو، بيفتح من البطن بداية السلخ. طبعا زي ما حضراتكم عارفين البلاميطة بتتعمل سنجاري ومكعبات وبتتعمل مدفونة في الرز. وادي أول جنب اتسلق وشاد الجلد بتاعها اهو، وادي يسلق في الجنب التاني. بص شد اهو. ادي طريقة السلق بتاعها عشان تبقى متشفية خالص. هيبتدي دلوقتي يفصل نصين، يطلع الشوك. ابتدى يقسم. فتح من الظهر وادي اهو بيشيل السلسلة عشان السلسلة بتتفرغ خالص وتطلع من غير أي لحم، عشان بتتعمل عشان المكعبات تطلع من غير شوكة خالص. ماشي زي ما حضراتكم شايفين عظم السلسلة اهو باين. ادي السلسلة عظمها باين من غير لحم خالص. طبعا السلسلة بتترمي وهبتدي ينظف البطن دلوقتي اهو، يشيل اي دم فيها او اي حاجة زي ما حضراتكم شايفين. بيبتدي يغسل اهو، هيغسل عشان يبتدي يصفي اللحم منها ويطلع منها اي شوكة فيها، تبقى مخلية خالص. هو بيشيل اي شوك فيها. اهو بيشيل الشوكة من الجنب التاني. الشوكة دي بتبقى خارج السلسلة اللي اترمت. كده صفى منها الشوك خالص. هيبتدي يقسمها بقى على 4 قطع طوال زي ما حضراتكم شايفين. هيقسم الجزء الأولاني وهيطلعه، هيبقى خالي من الشوك
عشان يشيل الشوكة اللي بين الربعين بتوع النص الأولاني. ادي الجزء ده لحم صافي ماشي كده. بيبتدي يشيل الشوكة اللي في نص اللحم عشان تبقى عبارة عن لحم صافي بدون أي شوك، مخلية من الشوك خالص. ادي كده طبعا بعد تفريغ الشوك منها وخروج الشوك. طبعا معروف ان الشغل البانيه ده او المكعبات ده بيبقى عامل زي البانيه خالي شوك خالص. الله ينور يا شيخ كريم. طبعا زي ما حضراتكم عارفين ان البلاميطه بتخس النص بالنص عشان الشوك والراس والديل والحاجه اللي فيها دي والبطن، فبتخس النص بالنص عشان تطلع بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. كده بقى حضراتكم ما فيهاش اي شوك خالص خالص. تمام. هيبتدي بقى زي ما حضراتكم شايفين اهو. بقت البلاميطايه بقت اربع قطع شرايح طوال. تمام. ادي 3 وادي الرابعه في ايد المعلم اهو. تمام كده. بقت بلاميطايه مخليه خالص، بقت بلاميطايه خالص مخليه خالص، ما فيهاش اي شوك خالص. مكعبات او تتساب زي ما هي كده، بتبقى زي ما حضراتكم شايفين مخليه من الشوك خالص، ما فيهاش اي شوكه. هنخش